ازيك يا باشا؟ عامله ايه؟ الحمد ايه لله. الاخبار؟ الحمد لله، بقول لك احنا موجودين فين؟ احنا في العتبه مول تساهيل يا باشا، العتبه شارع الجيش، مول تساهيل، مكتب حبيب الدور التالت. الدور التالت. طيب بصوا بقى، عاملين عروض وتصفيات على الشتوي صح؟ اه طبعا. بصوا بقى، طب قمر زي كده. ب بصوا، 50 جنيه بس. ده عامل 50. 50 جنيه في الوان بس. ولا اللون ده بس؟ طبعا لا، في اشكال. في اشكال. اه ماشي، بصوا ده. في اشكال لا، الناحيه التانيه تقريبا. ايه؟ لا هو اه، كده. ده من فوق. طيب هو ماشي. كده. انا اللي غلط. ده برضو 50. اه 50. بصوا ده برضو عامل 50 جنيه 50. بس يا باشا. ماشي، الاسعار بقى في مكتب حبيبه هتبتدي من اول 50 جنيه. ماشي، ايه تاني؟ يلا كل معلش حاجه. الموسيقى. ايه تاني؟ توينزات زي كده. اه، ده ايه ده؟ توينز عجينه يا باشا. ده توينز عجينه مع بعضه. بص ده الكاردن اللي من فوق. تمام. اه حلو، بيج سايز. ايه؟ بيج سايز. اه، اللي بيلابس تحت. اي اه مقاس. بصوا، اللي تحت مقاسه ضيق شويه، ولكن اللي فوقيه واسع جدا. بصوا، حلو. ده عامل كام؟ 300 جنيه بس. 300 جنيه قطعتين. تمام، في الوان. كل الوانه اه. كل الوانه. اه. ماشي. انت لو هتلبسي كل قطعه على حاجه. بص كده يا باشا. اه بصوا الكارديجان ده. حلو. حاجات تريكو، حاجات براندات. ماشي. وده الفستان بتاعه. حلو. ده تونيك. حلو ان هو كم بكام؟ اصلا. عامل كام؟ 250 لا بس. والله. حلو قوي، 250. في الوان يا اسلام؟ اه كل حاجه موجود منها الوان، احنا طب ايه عشان ما ناخدش وقت معاكم. مظبوط. فبنطلع من كل موديل ايه قطعه بس. تمام. سود. بص بقى السوت. سود زي كده. اهو اه بنطلون بيلبس اي مقاس. حلو قوي. بصوا، ايه ده؟ 3 قطع. اه. ما شاء الله. ده الكارديجان بتاعها. تمام. وده التوب. بكام؟ بكام؟ 300 جنيه بس. 300 جنيه يا بنات. خامتها برش صح؟ لا خامتها رب. رب. طيب، 3 قطع. ندخل الدرس على الجلد بقى. الدرسات الترند. اه بصوا بقى. بصوا، ده خامته سويدي صح؟ اه. اللي هي الشمواه يا بنات بص اهو. كده يا باشا. ماشي. وده التوب بتاعها اللي من فوق. حلو، بيك سايز، مقاسه كبير. عامل كام؟ 300 جنيه بس. يلا ان شاء الله لما حد حوش 300 جنيه. تمام. في الوان؟ خد. اه. طيب اي حاجه ماشي. موجود منها الوان. ماشي، انا بس احنا بسأل قلنا والله عشان بنطلع قطعه ساعات واحده ليه؟ بتنزلوا حاجه لون. بكام؟ بكام؟ 100 جنيه بس يا باشا. لا بجد. اه. حلو قوي، 100 جنيه يا بنات. في الوان ها؟ اه كل حاجه موجوده، تمام. طقم جيبه وبلوزه زي بص، كده. ده طقم على بعضه. ماشي. ودي البلوزه بتاعته. بكام؟ بكام؟ 200 جنيه بس. 200 جنيه. اسلام خرب لكم من الاسعار. عايزه اقول لكم كل قطعه تقدري تلبسيها لوحدها اصلا على اي حاجه تانيه. وبرده في الوان. بص بقى البراندات دي. بصوا، الكارديجان ده. سوت كامل على ده بعضيه، ده سوت. كاردن اه. تمام. بكام؟ بكام؟ 250 جنيه بس. 250 يا هنخرب بنات. الدنيا. تمام. بكل الوانها. نجيب لك ايه تاني؟ بص شفت يا اسلام، اللي يجي في ايدك طلع. انتوا عاملين عروض على حاجات حلوه جدا. بصوا اه على بقى. كله. ميني دريس كارو بكام؟ بكام؟ 150 بس. يلا، 150 يا بنات. حلوه جدا. ومقاسه مريح، يلبس حوالي 90 كيلو. ولو عايزه اكتر هتسيبيه مفتوح. السوت، اهي الخريطه، القمر. بصوا. الترند اللي كانت خاربه الدنيا. بكام؟ اقول لك على سعرها ماشي، فاجئنا هتتفاجئ بسعرها. دلوقتي. صوف ها؟ اه. بكام؟ 300 جنيه بس. ايه ده؟ 300 جنيه؟ اه. حلو قوي. وفي منها الوان صح؟ في منها الوان. تمام. اي حاجه بطلعها لك في منها الوان. في منها بس احنا الوان. بنطلع ايه؟ ايه؟ قطعه من الموديل. بنطلع قطعه من الموديل عشان خاطر ما ناخدش ايه ماشي. وقت في الفيديو. بلوفر هاي ويست اهو. بكام؟ ب بكام؟ 200 جنيه بس. حلو. تمام. ده خامته عجينه. خامته عجينه اهو. تمام. ماشي. ايه تاني؟ هنطلع كتير ايه. ماشي. بص ايوه، بقى. ايوه، حد هيلمه. والحاجات اللي على الشماعات دي كلها اه عروضات ب 250 و300. يعني اي دريس شمواه سويدي ب اه 300، واي حاجه رب زي كده اه ب 250 وب 200. لا والله، حلو في قوي. كده وفي بصوا. كده يعني. تمام. جيب لي كده. ايه؟ تقول ايه؟ ماشي اديني بصوا، ده في جوغ حاجات. ده. اه ده تونيك اهو، او تونيك ميني اهو. دريس. جوغ. كان ب 450 جنيه. بقى بكام؟ ببيع ب 250. الله، 250 جنيه يا بنات. في الوان يلا حلوه جدا. كل يلبس الوانه معاكي موجوده. 85. ماشي، وكل الوانه موجوده. سيب يا اسلام وحد يلم وراك. ماشي. عشان نلحق نعرض لهم اكتر. دي ايه دي؟ ده طقم سوت. دريس جيبه دريس. لف اه. لا، ايه الحاجات دي؟ عايزين بصي نفهم بقى، او هقول لك نفهم انا بقى مع اهو بعض. كده. بصوا. ده الفستان. اه. بص حلو. اهو. تمام. تمام. تتلبس عليه الجيبه اللف دي. جيبه لف. اه.
اه هيبقى من الجنب كده. جيبها لف كده اهو. عامله كام؟ كام ده محمود صح؟ تمام 250 دي ب بس. 250. اه ماشي. في الوان برضو، في منها كل الوانها كل اهو. الوانها موجوده. في بصي. بصوا ده زي فستان تلبسيه بقى اسدال في رمضان، تعملي اللي انت عايزاه فيه. عامل كام؟ 200 جنيه بس. حلو قوي ده ب 200 جنيه. عايزين تخرجوا بيه اي حاجه عشان احنا طبعا في رمضان ايه اكيد. اما يجي رمضان، لسه رمضان ما جاش يا بنات يعني الله عليك تبقوا كده. تنزلوا بيه. هو ايه الابيض ده؟ صوت. الصوت هطلعها لك ما ايوه تخافيش. مخبيها ليه طيب؟ اه بص البراندات. بقى، صوت ميلتون في جينز. بصوا الشياكه بص حلوه جدا، التفاصيل وبصوا التفاصيل بتاعتها. اجمد بكتير. حلو صح، عندك حق. ماشي. وده البنطلون بتاعها فيه خطين جينز من الجنب. بكام؟ بكام؟ 250. يلا ان شاء الله ما هنحوش. 250. في الوان. اه كل الوانها موجوده ماشي، كل الوانها برضو متاحه. ما عدا اللون اللي انت عايزاه. ما عدا ايه؟ ما عدا اللون اللي انت عايزاه. انا ما بلبسش الخامات دي تضايق شويه. تمام ده ده الميلتون. سود برضه هاي ويست اهو. اه فاهمه؟ دي حاجه هاي ويست بقى. كام؟ بكام؟ بيتلبس تحتها شميز فاهمه؟ ممكن او تحتيها اي اندر شيرت. شميز او توب. بكام؟ ب 200 جنيه بس. دي ب 200 يا بنات. الساده دي ب 200، والمنقوشه دي اللي فيها جينز ب 250 صح؟ اه في منها الوان دي برضو يا اسلام. فين؟ اي البيضة. حاجه بطلعها لك في منها الوان يا باشا. والله انا بتاكد عشان ساعات ممكن تقولي مفيش. لا. طيب ده بس بكام؟ اللي يلحق بقى. ماشي. ب 200. حلو قوي. بصوا يا بنات ده ب 200. تمام. نجيب لك ايه كمان؟ برضو في حاجات تانية في الناحيه التانية هنوريها لكم. لسه هنجيب كل حاجه. لسه. خدي بلوزه زي وريني كده، بقى. بلوزه بصوا زي بقى كده هاي القمر ويست ده. شداد. ده فاهمة؟ شداد اهو. اه. تقدري تغيري شكله. كام؟ كام؟ 150. 150. اه وكل الوانه متاحه. كل الوانه متاحه يا باشا. ايه الاخضر ده؟ ده اه ده هودي. ده هودي. بصوا الهودي ده، بصوا الشياكه حلوه جدا، وكمان الكابشو بتاعه فيه تطريز. اهو. بصوا حلوه جدا. عامل كام ده؟ ده ب 200. ده ب 200. ده عامل 200، وبرده الوانه كلها متاحه. لو بينزل اللون ده بس. لون اهو واحد. شفت؟ عشان كده بسالك طب ايه ماشي، ما انا لا طيب. حاجه اللي لون واحد كنت اقول ماشي لك قول ان هي لي. لون طيب واحد. ده يا بنات نزل منه اللون ده بس عشان برضه انتوا تبقوا عارفين. اكيد. ماشي. بقول لك ايه، دي سود. فين؟ صوت. ورينا القمر ده. خد يا باشا. بصوا. بكام دي يا كبير؟ اهي. بصوا دي قطيفه مضلع. وده الشميز بتاعها. تلبس معاكي 75 كيلو. هبيع بكام؟ بكام؟ ب 200 جنيه بس. ب 200. بصوا الصوت 200 القمر دي جنيه يا بس. بنات كانت عامله 200. ماشي. جاكيت جينز زي كده. دي ايه يا فندم؟ جاكيت جينز. جاكيت. ده جاكيت جينز قصير. بصوا. ماشي. بكام؟ بكام؟ 150. 150. الوان برضو موجوده. لا هو موجود عندي اسود بس دلوقتي. ماشي ده اسود بس. تمام. ماشي. ايه تاني برضو عامل عليه عرض عندك هنا في المكتب؟ هطلع لك كل حاجه، كل المكتب عامل عليه عروض عامة. كله؟ ماشي. انتوا عشان قربتوا تنزلوا الصيفي صح؟ ايوه خلاص. تمام. شميزات جوخ. شميز الجوخ بقى. بصوا في مكتب حبيبه بكام؟ ده شميز الجوخ. بكام؟ بكام؟ 200 جنيه بس. ده ب 200؟ متاكد من سعره؟ بصوا يا بنات الشميز الجوخ ده عامل كام في مكتب حبيبه اللي في مول تسهيل؟ ب 200 جنيه بس، وفي منه بدل الوان كتيره جدا. 320. كل الوانه موجوده. كل الوانه موجوده. لابس معاكي اكتر من 85. اقول لك انا في كمان. ده هودي الخامه الميلتون في القماش اللي هي بتاعت الشميزات اهي. كام؟ بكام؟ 150. 150. 150. تمام ده ب 150. ماشي. في حاجات تانية برضو لسه هنشوفها. احنا لسه كده ما خلصناش. تمام. هجيب لك ايه كمان تاني؟ في حاجات مستخبيه. حاجات يعني طلع لنا كتيرة. بقى الحاجات المستخبيه اللي عليها عروض. حاجات زي كده. البني ده. دريسات زي كده. ده فاهمة؟ فستان. بكام بقى الدلع ده بكام ده كله؟ بقى؟ بصوا ده قطيفه الاوفر سايز مضلع. كله متاح اهو. بصوا. بكام؟ بكام؟ ب 250 بس. ده 250. قطيفه مضلع. صوت زي كده. بصوا الصوت دي بقى عامله كام عندكم؟ ببيعها ب 200 جنيه بس. 200 جنيه بس. بصوا هو يا بنات متكمله هنا كده بالشميز تمام، ومعاها البنطلون بتاعها وعامله 200 جنيه. بص التفاصيل. تلبس معاكي 75 كيلو كده. بقول لك في منها الوان. في منها كل الوانها. تمام. نجيب لك ايه تاني؟ هات بقى اي حاجه تيجي في ايدك عليها عرض.
بالطو زي كده. ده جوخ، اه ده مفتوح. ده بيع بكام؟ بكام؟ 250. كام؟ 250. بصوا يا بنات ده 250 اهو. انا عايزين اوريهم بس شكله. بصوا الجيب اهو. بص البراندات اهي. بصوا ده الجيب. تمام ده ب 250 وفي منه الوان طويل قوي يا بنات. هيجي 99 على لون الكحل. يا باشا. 99 لون ماشي. اه نجيب لك ايه كمان؟ نجيب لك ايه تاني؟ ده هودي برضو. هودي اوفر سايز ساده اهو. بصوا ده ينفع معاك على هودي سكيرت، اوفر ينفع سايز معاك هاي على ويست. جيبه، اه كل حاجه 100 جنيه بس. ده ب 100 جنيه. اه تمام. دي صوت. 3 قطع. بصوا الصوت اللون الترندي ده. دي 3 قطع. بصوا ايه ده؟ ده تايير. سكيرت اه، سوت جيبه. اه صوت جيبه. وده الكارديجان بتاعها. تمام. ومعاها البادي ده. بنبيع بكام يا باشا؟ بكام؟ 250. 250. خلي يلا الناس تلبس. 250. اه بصي بصوا في شميز زي كده بزراير. ده سوت كامل. دي صوت كامل. اه ماشي. بالبنطلون عامله كام؟ ب 200 جنيه بس. 200 جنيه تلبس بس معاكي عايز مثلا الناس 70 كلها كيلو. ايه؟ الناس كلها تيجي تاخد الحاجات دي خلاص. تمام. احنا كده بنضيع. بصوا بقى ده الصوت برضو ميلتون ولا ايه ده؟ دي سيلوبيت. اه دريس فستان سيلوبيت كده. بصوا فستان سالوبيت اهو. اهو تمام. فاهمة؟ ماشي. وتحت منها ده اهو السويت شيرت. وده السويت شيرت يتلبس اه. تحتيها او يتلبس تحتيه. فوقيها. اه براحتك. لاعب من تحت. من تحت عامل كام؟ ب 200 جنيه بس. ده ب 200. اه حلو جدا يا بنات. الصوت دي عامله 200 جنيه. ماشي. ده ايه ده؟ ده بادي. بيزك. ده البيزك اه. اه البيزك الطويل. تمام. عامل كام؟ هضحي عشان يلا. خاطري. 150. ده ب 150. 150 بس. بصوا يا بنات حلو جدا وعامل في اي حته 150. بيتباع ب اه وده خام 220 و عجينه 230. ما شاء الله. عايزه اقول لكم الكثيف كمان. طب اقول لك ايه اللي فيه الخط 3 خطوط ده الاديداس ده؟ ده ميني دريس يا باشا. ايه؟ ده سوت قصدي. اه انهي سوت عجينه يا باشا؟ بصوا ده ميلتون. اه تمام. كام؟ بكام؟ 200 جنيه بس. حلو قوي. دي ب 200. اه ماشي. ده هودي برضو ميلتون. سوت شيرت. سويت شيرت ميلتون. كام؟ بكام؟ 80 جنيه بس. ارفعوا شويه فوق. 80 جنيه بصوا بس. يا بنات اه ده عامل 80 جنيه. 80 جنيه بس. تمام. تعالوا نروح الناحيه التانيه بقى. دي صوت على بعضها اه. قطيفه مضلعه. بصوا. والبنطلون فيه استك من تحت. تلبس معاكي 85 كيلو. وده لا عايز اسلام. الاسلام عايز اسلام. المايك هنا اه. علي صوته اوديه فين؟ صوته مش لا ظاهر طبعا. المايك لابسه. وده يا بنات فيه جوخ. ده ده عامل جوخ. كام؟ لا يا باشا ده قطيفه مضلعه. اه بكام؟ بكام؟ ب 250. يلا ماشي. اقول لك ايه كمان؟ ده ايه ده؟ ده بالطو تحت منه التيشيرت. تمام. بصي شفت اهو. ده قطعتين مع بعض. اه ده بلطو اهو قصير. اه تمام. اللون اللي نازل ترندي. وتحت منه دي بتتلبس. وتحتيه اهي. ده قط حلو جدا. عامل كام ده؟ عامل ده 300 جنيه بس. ده 300 جنيه. تمام. خد. في صوت تانية اهي. بصوا. ماشي. كام؟ قولي وفي بكام ده كده؟ كام؟ ايه ده؟ بص الحركه 300 جنيه بس. ده 300 جنيه. 300 جنيه بس. تمام. الصوت دي انت قلت لي دلوقتي ب 300 جنيه. اه. طب الحبيبه قال لك بقى هتبيعها بكام؟ هبيعها ب 200 جنيه بس ب يا 200 باشا. جنيه. بصوا يا ب بنات 200 الصوت جنيه دي بس. ب 200 جنيه وفي منها كميه ها؟ اه اي وألوان. حاجه موجود منها كميات. تمام. بصوا بقى ده. ده الترند اهو. اه ورينا. برضو صوت ميلتون اهي. معاها الهودي بتاعها. بكام؟ ب بكام؟ 250 جنيه ب بس. 250 جنيه. ترند يا بصوا باشا. تحفه. تمام. في شميز زي كده برضو. ماشي. بصوا ده شميز اهو حلوه جدا. يلبس حوالي 85. 100 جنيه بس. ب 100 جنيه. اه ب 100 جنيه يا بنات. الحول حاجه بقى دي. 100 جنيه ايه بس تاني؟ يا باشا. في خبايا. ايه الجلد ده؟ ايه الجلد؟ الجلد ده توب. ماشي. بص بقى في صوت كمان زي كده. اه تمام. ومعاها التيشيرت بتاعها بكام؟ لو قلت لك هتصدم. 100 جنيه. لا 250. 150 عشان خاطري. لا والله دي بص يا بنات ب 150. 150. تمام. من اقل بفضل الله اقل سعر في مصر عند ابو حبيبه هنا مول تساهيل مكتب حبيبه الدور الثالث.
لما نقول السوت شيرتات دي بكميات بكام؟ بكام؟ ب 100 جنيه بس. اي قطعه ب ب 100 100 جنيه بس. واقول لك الفرو ده بكام؟ بكام؟ ب 50 جنيه لمتابعين حضرتك. 50؟ يلا ب 50 جنيه. تمام. ويلا وده المكتكت الشميز المكتكت الجوخه يا جدعان ب 100 جنيه. ب 100 جنيه ب 100 كمان. جنيه السوت شيرت ب 100 جنيه. برضو ب 100 جنيه برضه. يلا ما شاء الله. بصوا ده ب 100 جنيه. تمام. بص بقى يا باشا كده الشميز الجوخ ده شميز جوخ معاك كابوشو. معاك ابو بكام؟ بكام؟ مش هقول لك 500 ولا 600 ب 150 جنيه بس. 150. تصفيات. تمام. تصفيات ب 150 جنيه بس. بصوا ده جاكيت جوخ ب 150 جنيه بس. تعال عند ابو حبيبه هتلاقي ب 50 جنيه هتلاقي ب 100 جنيه هتلاقي ب 150 هتلاقي العتبة ب 200 هتلاقي. اغلى قطعه عندي في المحل هنا في العرض ب 300 جنيه اللي هي الدريسات الشمواء. بصوا يلا يا جدعان تمام. السوت شيرت ده بكام؟ ب 100 جنيه بس. ب 100 جنيه بس. يلا يا جدعان بصوا يلا هو هوبا اي بيع قطعه من دول ب 100 بيع. جنيه. أي يا بنات قطعة عند ب 100 مكتب جنيه. حبيبة يلا. مول تسهيل. الترندات والبراندات عندنا وبكام؟ بكام؟ ب 100 جنيه بس. ب 100 جنيه. ب 100 جنيه بس. يلا يا باشا تمام. الكارت الجميل ده ب 100 جنيه برضو. يلا وده كمان ب 100 جنيه يلا ان شاء الله. يلا وده ب 100 جنيه. ماشي. بقول يلا. لك ايه، هتديني الجاكيت البامب بكام؟ ايه العرض الجديد؟ إيه بقى؟ العرض الجديد ونقول البام بايه؟ بإيه؟ 150 جنيه. بصوا ب 150 أي قطعة جنيه. ب 150. الوشين والوش واحد وكله يلا ب 150 جنيه. تمام. كل الترندات في البام والكات دي ب 150 جنيه. اللي هو يتلبس ب على الوشين. 150 جنيه. ده الوشين ب 150 جنيه يعني اهو. يتلبس بص اللون كده والاسود. بص كده ده يتلبس لونين تمام. مش لون واحد. ماشي. احذف كده ياد. وده كمان بايه؟ بكام؟ ب 150 جنيه. وده كمان بايه؟ 150 جنيه. 150 الحلوة جنيه. دي يا بنات هات لما الكم تخلص. هات الكم ماشي. في الكم هات كمان الكم ده؟ عشان ما يقولوش عندنا كت بس. ماشي. عشان ما يقولوش عندنا الكت بس. في الكم بس. في الكم في كل بكام؟ حاجه موجوده يا باشا باذن الله. بص. وهنبيع ده كمان بايه؟ بكام؟ 150 جنيه. برضو الكم 150 جنيه. هات ماشي. كم قط يلا يا 150. زميلي ايه بقى؟ بكام؟ الصوت العجينه الترند بكام؟ بكام يا جدعان؟ بكام؟ ابو 450 وابو 550 بعناه هتديها لنا بكام؟ بكام؟ بعناه 150 جنيه بس. 350 جنيه بس يا جدعان. 300 جنيه. 350 جنيه بس يا جدعان. الجلد دي بايه؟ بإيه؟ 150 جنيه. 150 جنيه يا جدعان اهو. كل ده بنات في مكتب حبيبه اللي في مول تسهيل. ببيع بكام؟ بكام؟ ب 200 جنيه بس. عرضها بالراحه ب بالله عليك 200 عشان جنيه نصورها. بس. بصوا ب 200 جنيه دي بس. 200 جنيه يا بنات. 200 جنيه بس يا جدعان اهي. سوت اهي ميلتون ب 200 جنيه. ماشي حلو قوي. 200 جنيه بس. بص بقى القمر ده. ده اللون التاني. بس. بكام بقى يا ابو حبيبه؟ ترندات بس. بص الصوت الجميل ده بكام؟ بكام؟ مش هقول لك ب 600 وب 500 ده ب 200 جنيه بس. دي ب 200. يعني اعتبر القطعه ب 100 ويلا وايه؟ كله بص الشميز الجوخ الكارو ده عامل كام؟ بكام؟ 150 جنيه بس. 150 جنيه. تمام. بص بقى ده بلطو اهو جوخ هتدوا لنا بكام؟ بكام؟ لك انت توقعي. 350. لا 250. ماشي. ماشي. بص يا بنات ده ب 250. خدك ماشي. ده سيف العيال. إيه اللي معاك تاني؟ ده والله ما الحزام انا بتاعه. مزعلك وبالحزام بتاعه بكل امكانياته. ده ب 250 يا بنات بالحزام بتاعه. بصوا بصوا حتى الله اكبر عليها. خامة جوه. بعملها وبمجد الله كنا بنبيعه ب 450 جنيه. تمام. عملته لكم في العرض ب 250 جنيه لحد نفاذ الكميه. حلو قوي. بتبيع بكام؟ بكام؟ 250. والفستان ده يا بنات 250 جنيه بس. وايه؟ تمام. فات مفاجآت. بكام بقى المفاجأة دي؟ المفاجأة دي بكام؟ بكام؟ ب 150 جنيه. 150 جنيه بس. 150 جنيه بس. 100 جنيه بس يا ده جدعان. ب 100. 100 جنيه بس. وده بكام يا ابو حبيبه؟ انت اللي تقول لهم السعر وانا نفسي. طب ده 350 عشان طويل لا يا باشا عشان خاطر بتعمل حضرتك ب 250 برضو حلو قوي ده جوخ يا بنات ب 250. 250 ماشي ب حلو ده برضو 250. 250. اهو. القمر ده حلو جدا ده فستان تحفه. بكام؟ بكام؟ ما بلاش انا كل ما بقول سعر تقولي سعر يا غلط. باشا قولي وانت بتقول وانا بنفذ. 150. لا 200 200 ما جنيه. نزلناش قوي كده. 200 طيب جنيه بس. ده توينز ده ايه لا ده كارد لوحدي. بكام؟ ده ب 150. حلو قوي ممكن تعملوهم اصلا ابيع ب طقم مع 150 ده بعض. شغال شتوي وصيف يا باشا. ماشي 150 خليكم فاكرين. تمام. بقول لك ايه؟ ايه الفستان ده بقى؟ بتبيع بكام يا باشا؟ كام ب الفستان؟ 200 جنيه بس يا بص ده جدعان. الفستان اهو ب 200 جنيه بس. ب 200 جنيه بس. تمام حلو اهو قوي. مع ماشي. الحزام بتاعه. ومعاك كمان الحزام بتاعه. ده ايه ده؟ ده سوت يا باشا. بص ده اهو. السوت اهو. ماشي
بكام؟ بكام؟ ب 200 جنيه بس. ب 200 جنيه يا بنات. بصوا يلا مكتب خلي حبيبه الفقير ياكل. عامل اسعار حلوه جدا. ده الدريس الترند ده طبعا بصوا ابو الفستان ده شباك. بنقدر يعني شايفين في بنبيع كشكشه بكام يا كده. باشا؟ الشميز ده بايه؟ بكام؟ بنبيع ب 150 جنيه. 150. 150. الشميز القمر ده تحفه، ده ترند بقى، ده قمر. انا عايزك تشوفي الخامه. لا عارفاه والله، والله كده واضح. اقول لهم بصوا الخامه والتفاصيل. تفاصيله حلوه يا قوي. محمود ونقول لهم الشاي بدل 350 200 جنيه بس. الشيال ده ب 200. في الوان. كل الوانه موجوده يا باشا. ماشي. فستان القمر التوينز القطعتين ده عامل كام؟ عامل 250 بس 250. بدل فستان 390. بالكارديجان بتاعه. ورينا بقى القمر. اهو يا باشا. بصوا ده الكارديجان بتاعه عامل 250 جنيه، تحفه، يلبس معاكي مقاسات كتيره جدا. ده شغال شتوي وصيفي، حته تمام. سبيشال فريش الخامة وفيها بتمشي معاكي يا فستان. بنات. بصوا ماشي. ايه تاني؟ ده صيفي جيب وشتوي. لك يا باشا ايه؟ ايه تاني؟ ده طقم جيبه وبلوزه لطيفه اهو. ده طقم جيبه وبلوزه اهو مع بعضه. ماشي. ده قطيف اهو. ماشي. خد الحزام بتاعه اهو. ودي الجيبه بتاعته. بكام؟ بكام؟ ب 200 جنيه بس. ب 200 جنيه. حلو قوي. وفي منها الوان. حته سبيشال فريش. تمام. كل الوانها موجوده يا باشا. كل الوانها موجوده. اه بص الدريس الترند ده بصوا بقى الدريس ده قطيفه مضلع اهو. بكام؟ تمام. هاو ب 250. 250. حته سبيشال اهي. حلو قوي يا بنات. ده 250. كام؟ تمام. بصوا بقى البليزر ده يا بنات في مكتب حبيبه بيبيعوه بكام بقى؟ نقول بكام؟ بكام؟ ب 200 جنيه بس. ب يلا 200 جنيه بس يا باشا. تمام. ده الناس شويه كده هتزغرط هنا. بص تمام. الدريس لا ده يا باشا بص السود ده. ورينا. بص أهو. السود ده. ابص فين؟ يلا يا جدعان خليكي معايا. بص هنا اللي مع خليكي انا الاثنين. معايا هنا. ماشي. بص السود ده. بص الصوت سود دي كامل يا عم ما بكام؟ تعاندنيش. ب 150 جنيه. 150 وتقدروا تاخدوا عليها. ده بكام؟ في منه الوان. قولي لك انت سعر كده 250. ب 250 جنيه بس يلا، مش شفتوا؟ هنزعلك. يلا تمام. ده ايه ده؟ دريس ريب بشدات يا لهوي كده اهو. يا يا لهوي يا جدعان. ب 200 جنيه بس. الثلاث قطع دي. ب 200 جنيه الثلاث بس قطع اهو. دي. بكام يا ابو حبيبه؟ الثلاث قطع دي يا جدعان. بكام؟ بتبيع بكام؟ 250 بس. 250 جنيه بس. ثلاث قطع. بص بقى البيزك الترند اهو. القمر ده تحفه جدا. بكام بقى؟ 250 250 بدل جنيه. 400 جنيه. عايزه اقول لكم اسعارهم حلوه جدا. تقريبا اغلى حاجه سمعناها كانت 350. بصوا القمر ده فستان جوخ تحفه جدا جدا وحلو في اللبس. ده في بكام؟ كل الوانه بكام؟ بكام؟ ب 300 جنيه بس. 300 جنيه. ايه تاني؟ يا لهوي. بص بقى يا عم سيبك من ده، خليك في المفاجآت. ورينا يا ابو احنا حبيبه بتوع المفاجأة. التقاير. أيوة. يا هنا حته معلم. هتكسر لهم فيها 50 جنيه. انا عارفه. لا انا حته اكسر لنا 200 هيحصل لكم فيها 300. جنيه كامله. بصوا القمر ده بس كام؟ بتبيع بكام؟ بكام؟ 300 جنيه بس. ده 300 جنيه. ده جوخ. يا جدعان. 150 خليكم فاكرين. 150. خليكم فاكرين. هات بقى ورينا التفاصيل. ولسه مكملين. بكام؟ بايه؟ ب 150 جنيه. 150 جنيه. 150 جنيه بس يا كل باشا. اشكال البام يا جدعان، عندنا اشكال وتشكيله وكل حاجه باذن الله. ب 150. خامات وكميات باذن الله. تمام. بصوا القمر ده انا بحب الالوان دي قوي. ده بكام ده؟ بكام؟ بكام؟ قولي لك انت سعر. 300 جنيه. لا 250 عشان ماشي، خاطري. شكرا. ايه اعمل ايه تاني؟ 250 ده مقاس كبير اعمل ايه جدا. تاني؟ تمام. قطع. سود 3 قطع يا باشا. تمام. بنبيع بكام؟ بكام؟ هقول لك السعر دلوقتي، استنى ماشي. لما يتفرجوا عليه. وده الكارديجان بتاعها. بصوا ده الكارديجان بتاعها. بكام؟ بكام؟ 300 جنيه بس. 300 جنيه. تلات بقى، دي قطع يا تلات باشا. قطع. 3 قطع اهو. تمام. 300 جنيه بس. ماشي. ابو حبيبه اللي معاك دي يا ايه؟ جدعان. ورينا كده دي. حسنين. امسك يا باشا اهي. دول بكام؟ بكام؟ 250 جنيه بس. حلو قوي. يا خراب بيتك يا ابو ربيع، يا خراب بيتك يا ابو ربيع. 250 جنيه بس. يلا. تمام. بصوا بقى السويت شيرت الجينز ده بكام؟ بكام؟ 150. 150. 150. تمام. ما طلعتش ده معاك ليه يا ريس؟ ما طلعتش ده معاك ليه يا ريس؟ بكام؟ براندات الموسم يا ناس، براندات الموسم. بكام ده؟ بكام؟ بكام؟ ب 250. ماشي. الصوت العجينه بكام عندك؟ صوت العجينه يا جدعان بكام؟ ب 350 جنيه بس. تمام. حلوه دي عجينه ب اغلى حاجه عندي تكون 350. السوتات العجينه ب 350. باقي الاسعار عندي ب 50، عندي ب 100. سويت عندي ب بانس يا باشا. 150. تمام. عندي بكام؟ ب 250. كل الاسعار هتلاقيها موجوده عند ابو حبيبه بنص الثمن وبربع الثمن. ماشي يا 100 ابو. جنيه بس. ده 100 جنيه. يلا خلي الفقير ياكل. في كل الوانه بامر الله. تمام. طعم زي كده 3 قطع. بصوا ده شميز. طعم جيبه مشجره زي كده. دي جيبه مشجره.
وده الكارديجان بتاعها عامل بتبيع كام بكام الطقم يا ده؟ باشا؟ 300 جنيه بس، ده ب 300 جنيه 450. تمام. الحته دي ده بس قطايه دي جوخ بكام؟ طويل بكام؟ 200 جنيه بس. ده يا بنات ب ام 200 390 جنيه. ب 200 جنيه تمام. بس، في كل الوانها. ماشي، ايه تاني؟ شفت الدريس الميلتون ده الترند السبعه الاوفر سايز بكام؟ بكام؟ 200 جنيه. ده برضو 200. آه. بصوا الاسعار يا بنات، ب 200 جنيه الحقوا بقى بس. الكميات. تمام. ده تيير اهو. طقم جيبه وبلوزه، ماشي. فاهمه؟ بكام؟ بكام؟ قولي كده. 200 جنيه بس. 200 جنيه. يلا تمام. خلي الناس تلبس. ماشي. شفت الحته الترند دي؟ بصوا بقى الحته القمر الترند دي بنبيع بكام؟ بكام؟ قولي لي كده سعر انت. 200 جنيه. الترندات؟ ترندات تحفه بسعر مكسور سعره في مكتب حبيبه اللي في مول تسهيل. قولي لك سعر انت كده. انا لو هاخده ب 100 جنيه. مش هزعلك بكام؟ والله العظيم. هو ده المفروض صوف. هتدوني ب 100؟ تريكو، حاجات عجينه. بص امسك يا كده بنات. تفاصيل. ده عامل 100. بكام؟ هو اصلا المفروض سعره كان ب 210. تمام. احنا هنبيعه ب 100 جنيه بس. كل الوانه؟ كل الوانه يا بص باشا يا بنات، موجوده. ده كل الوانه عامله 100 جنيه. كل الوانه اهي يا باشا اهي. كل الوانه موجوده. تمام. بكام؟ بكام؟ ب 100 ب 100 جنيه جنيه بس. تمام. اعمل ايه تاني عشان خاطر المتابعين بتاعتك يعني؟ هنا بقى بص، ده فستان ميلتون. ناس كتيره جدا بتبقى عايزه فساتين ميلتون عشان ترند تقدر مربوطه من اه. على الجناب. بصوا بكام؟ بكام؟ ب 200 جنيه بس. ده ب 200 جنيه. ده 200 جنيه ميلتون. بس بصوا اهو. تمام. وفي منه برضه الوان الرباط كتيره. بتاعه. البيزك اللي كان نازل بسعر غالي جدا جدا، خامته عجينه عندكم بكام؟ بكام؟ 300 جنيه بس. ب 300 جنيه بدل يا بنات. 490. بدل 490. وفعلا كان نازل ب 490. وعايزه اقول لكم خامته عاليه جدا. الوان كل الوانه موجوده ولابس يا باشا. معاكي بيج سايز، يعني لابس معاكي لحد زي ما انت 90 عايز. كيلو. 90 تحفة كيلو جدا. محشي الكرنب والفته والرز يا باشا. يلا ماشي. لازم ما يهمكيش. تمام. بصوا بقى يا بنات، علشان توصلوا لمكتب حبيبه ده شارع الجيش. هناك كده هتكون محطه مترو باب الشعريه. ماشي. هناك كده هتلاقي في مطعم اسمه الزعيم، بيتزا زعيم اهو. تمام. قصاده على طول. هتدخلي بقى في الشارع اللي انا واقفه في ظهره يعتبر. ماشي. هتلفي اللفه كده مول تسهيل اهو. هتطلعي الدور الثالث وهتسألي على مكتب حبيبة. والمول أساسا كله يا بنات أجازة يوم الحد، يعني ما تروحوش يوم الحد. والمكتب اسمه حبيبة، وبركز على الاسم كويس جدا، حبيبة.